السلام عليكم متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. في هذا الفيديو سأتشارك معكم وصفة رائعة جدا فعالة ومضمونة تخلصنا من الغازات والانتفاخ وتريح الجهاز الهضمي بشكل رائع جدا. هي وصفة فعالة تقضي على الغازات وأيضا تساعدنا كثيرا في إراحة القولون. كما تعرفون الغازات تسبب الألم الشديد على مستوى القولون والأمعاء، مما يجعلنا نشعر بالانزعاج ويجعلنا متضايقين دائما. هذه الوصفة ستخلصنا من ذلك. لعملها سأحتاج هذه المساحيق كما ترون، كلها مساحيق أعشاب رائعة جدا جدا، وفواكه جافة إن شئنا القول، فاكهتين رائعتين تعملان على مساعدة الجهاز الهضمي على أداء وظائفه. سيكون أولها الخروب، هو رائع جدا جدا. هذه الفاكهة مذاقها هي فاكهة جافة، مذاقها قريب جدا من مذاق الشوكولاتة، هي رائعة جدا وتستعمل في الصناعات الغذائية، تحتوي على الجيلاتين الطبيعي، ذلك ستساعدنا كثيرا في مشاكل المعدة والجهاز الهضمي، سواء تعلق الأمر بالأمعاء الدقيقة أو القولون وغيرها. سنحتاج لمسحوقها. الفاكهة الثانية ستكون فاكهة النبق أو ثمار السدر، هي الأخرى رائعة جدا جدا. قوموا باقتنائها مطحونة لأنها تكون صلبة ولا يمكن طحنها في المنزل، يجب أن تكون مطحونة بشكل جيد جدا جدا. لذلك بائعي هذه المواد محل العطارة يتوفر على مطاحن ضخمة إن شئنا القول، ستقوم بطحن هذه الحبوب لأننا سنحتاجها مطحونة بنواها. المكون الثالث سيكون هو الشمر، هو الآخر رائع جدا جدا، هو الآخر رائع جدا لتخليصنا من المغص ومن المشاكل على مستوى الجهاز الهضمي، يريح العضلات في هذه المنطقة ويساعد الجهاز الهضمي على أداء وظائفه. المكون الرابع سيكون هو البردقوش، عشبة رائعة جدا، رائحتها فواحة ورائعة جدا جدا، تعمل على إراحة الجهاز العصبي، كما أنها تخلصنا من العديد من المشاكل على مستوى الجهاز الهضمي. إذن هذه هي المساحيق التي سنحتاجها. طبعا قوموا بتنظيف بالنسبة للشمر قوموا بتنظيفه من أي شوائب أو غيرها أحجار، وبعد ذلك قوموا بطحنه للحصول على المسحوق. إذن هذه هي المساحيق التي نحتاجها في عمل خلطتنا هذه التي ستقضي على الغازات والانتفاخ. إذن لعمل هذه الخلطة سنحتاج لوعاء، طبعا محكم الإغلاق لأننا سنحتفظ بهذه الخلطة. إذن سأقوم بالآتي: سأضع مقدار ملعقة كبيرة من الخروب، ثم سأضيف نفس الكمية من النبق، سأضيف أيضا الشمر، ونفس الكمية من البردقوش، هو في المغرب يسمى مرددوش. إذن سأضيفها، ثم نخلط الكل جيدا حتى تتجانس هذه العناصر ونحصل على مسحوق متجانس. إذن هذا هو المسحوق الذي حصلنا عليه. كما ذكرت نقوم بوضعه في وعاء زجاجي ونحكم الإغلاق لحين استعماله. بالنسبة لطريقة الاستعمال إليكم الطريقة: نأخذ ملعقة صغيرة من هذا المسحوق ونضعها في كأس، ثم نضيف إليها الماء الساخن،
نتركه منقوعا حتى يصبح دافئ، طبعا مع ضرورة تغطيته. ثم نقوم بتصفية هذا المشروب لنحصل على المحلول فقط. إذا بعد الحصول على هذا المحلول تقومون بشربه بعد تناول الوجبات الثلاث بنصف ساعة، أي بعد الإفطار بنصف ساعة، وبعد الغداء بنصف ساعة، وأيضا بعد العشاء. تستمرون على هذا المشروب حتى تتخلصون تماما من هذا المشكل. يعني قد يصل الأمر للشهر حتى تتخلصوا من هذا المشكل. يمكنكم المداومة على عمل الوصفة، يعني متى احتجتم لذلك فهي تعمل على تخليصنا من الانتفاخ والغازات. هذه الخلطة أو هذا المشروب سيشعركم براحة كبيرة جدا، فهو يمتلك خصائص مهدئة ستساعدنا في التخلص من الغازات وطردها، والتخلص أيضا من النفخة والتلبكات المعوية، كما أنه سيعمل على استرخاء عضلات الأمعاء، وأيضا سيعالج الإمساك والآخر. هي وصفة رائعة جدا، داوموا على شربها يعني يوميا بالطريقة التي ذكرت، يعني 3 مرات خلال اليوم، وستشعرون براحة ابتداء يعني من الاستعمال الثالث، أي خلال يوم واحد ستلاحظون الفرق بأنفسكم، ستخف بطنكم كثيرا وستتخلصون من كل المشاكل التي تؤرقكم على مستوى الجهاز الهضمي. هي رائعة جدا جدا كما ذكرت. استمروا عليها طيلة شهر كامل حتى تضمنوا أن تتخلصوا من هذه المشاكل، وبعد ذلك كرروا الوصفة عند الحاجة. كما ذكرت يجب الاحتفاظ بهذه الخلطة في وعاء محكم الإغلاق حتى لا تفقد يعني خصائصها العلاجية. يمكنكم عمل كمية أكبر من هذه ومعاودة ذلك عند انتهاء الخلطة، لا بأس في ذلك. وكما ذكرت قوموا بتغطيتها فقط، واحتفظوا بها في خزانة المطبخ في مكان بعيد عن الضوء. إذا كانت هذه هي وصفة اليوم للتخلص من الغازات وإراحة الجهاز الهضمي وتنظيفه أيضا إن شئتم. هي رائعة جدا. إن كان لديكم أي استفسار أو تريدون المزيد من الشروحات لا تترددوا في ترك تعليق. أشكركم جزيل الشكر على تفاعلكم وعلى انضمامكم لقناة مفتاح الحياة، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.